السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله اللي جديدة غادي نشوف فيها les conditions، يعني ال if كيفاش غادي نستخدموها. ان شاء الله جايين des exercices و des projets اللي غادي نستعملو فيهم بزاف كاع هادشي اللي قرينا. المهم غادي نشوفو ال condition، غادي نشوفو la structure ديالها و هادشي اللي كاين. Let's go، نبداو على بركة الله. بالنسبة la condition راه ساهلة structure ديالها. Donc غادي نديكلاري واحد la variable هي الاولى، غادي ندير فيها نسميها text، غادي ندير فيها مثلا احمد على الشكل هذا، وغادي نجي لهنا وغادي ندير la condition ديالي، غادي ندير if، عفوا، if هاد dollar text اللي هي احمد كطابق ليا مع هاد ال text هذا اللي هو امين. Donc شنو قلت لي هنايا؟ غادي نشرحو الكود حيت غادي نساليو. المهم هادي هي la condition، هذا سطر ديال condition. هنا غادي نحل لامات باش نقول ليه الا تحقق هاد الشرط هذا afficher لي هاد الايكو اللي هي yes، ما تنساش les points-virgules. وهنا في حالة ما تحقق هاد الشيء هذا كامل غادي يجي لهنا، ضروري غتستعمل else الا ما كانش هداك الشيء تحقق لينا. Donc غتجي لهنايا وغادي دير echo وغادي نديرو هنايا no. Donc باش نشرحو الكود مزيان، هنا ديكلارينا variable هي احمد، قلنا ليه الا كانت هاد ال text هادي راه كتطابق لنا مع هاد النص هذا اللي كتبنا ليه هنا اللي هو امين، يافيشي لنا yes. يعني الا كانت احمد هي اللي هنا نيت احمد يافيشي ليا yes، ولا ما كانش يافيشي ليا no. اجي نتيستيو، نريفريشيو، قال لي no حيت انا كتبت ليه هنا امين. Donc الا كتبت ليه هنايا احمد، الا كتبت ليه هنايا احمد ريفريشيت، غادي افيشي لي هنايا yes. OK، هادي بالنسبة لل condition، هادي هي la structure ديالها ساهلة، ديما كتكون من if و else، كتعطي condition ديالك كتافيشي message، ما تحققش داكشي كدير ال else. Donc دابا راه ساهلة الدراري، تقدر دير نفس ال plan مع الارقام. Let's go نتيستيو الارقام، نديرو هنايا 7، هنايا غادي نجيو نديرو الا كان هاد ال text اللي هو 7 مثلا صغر من 5 يافيشي ليا yes، وإلا كان وإلا ما كانش يافيشي ليا no، يعني راه ماشي صغر من 5. نديرو ليه مثلا نديرو ليه هنايا 10، yes، يعني هذا سميتو هذا راه صغر من 10 كيف كتشوف معايا. غنديرو ليه هنايا 2، غادي افيشي ليا no، راه ماشي صغر من 2، يعني راه 7 ماشي صغر من 2. Donc مزيان. هادي بالنسبة لل condition. كاينه واحد الطريقة اخرى اللي كتقدر دير بها ال condition اللي هي زوينة الصراحة، كديرها غير سطر واحد، كدير ال if وال else سطر واحد. انا غادي نوريها لك باش تفهم ال plan مزيان. OK، let's go. غادي نخليو نيت هاد la variable هادي وغادي نمسحو هادشي هذا كامل. Donc اول حاجة كديرها كتدير واحد ال variable جديدة اللي هي test، نسموها test ياك، كتساوي لينا هاد dollar text ياك صغر من 5. OK، ركز معايا مزيان. انا كندير l'interrogation اللي هي ال condition، يعني هنايا لا تحقق هاد الشرط هادي هي ال if، كدير هادي هي الاولى، افيشي ليا message اللي هو echo اللي وريناه، غنقولوا ليه yes، وإلا ما كانش ليا deux points افيشي ليا no. OK، انا غادي نجي ندير point-virgule وغادي نجي لهنا ونريفريش، عفوا نسيت ما افيشيتش، هنايا ندير echo باش نافيشي هاد dollar test اللي هي هاد la variable اللي فيها هادشي ولا هاد la condition اللي درت انا، نديرو point-virgule ونريفريشيو، قال لي no. الا رجعنا للكود قلنا ليه واش هاد la variable هادي اللي هي text صغر من 5؟ لا ماشي صغر من 5، غادي افيشي ليا no. نديرو لها مثلا صغر من 10 كمثال، غادي افيشي ليا yes بلي هاد ال text هادي راه صغر من 10، واش صغر منها 2؟ غادي افيشي ليا لا. OK، هادي غير واحد الطريقة زوينة الصراحة، الا بديتو تستخدمو حتى هادي راه بحال بحال. راه تقريبا هادي كتكون كتستعملها في بعض الحالات، وهذيك حتى هي غادي تستعملها في بعض الحالات واللي غادي نشوفوهم ان شاء الله في بروجيات. So هادشي اللي كان في هاد la vidéo، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.